طلبة والطالبات السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو كيفاش كنحسبو دونك لا ماس اتوميك à partir من les isotopes bien sûr la masse atomique de l'hydrogène par exemple في هاد لو cas à partir من l'abondance relative بطبيعة الحال ديك النسبة باش كيتواجد في الطبيعة هاد الهيدروجين. ديجا المفهوم ديال ليزوتوب ولا ليزوزوتوب ce sont des atomes de même nature bien sûr اللي عندهم le même nombre atomique Z بمعنى 1 et A différent. Par exemple déjà donc عندي الهيدروجين عنده le nombre atomique Z1 وعنده هنا le A le nombre de masse 2 par exemple. Un autre élément عنده le nombre Z1 وعنده donc le nombre de masse A. Alors الاختلاف اللي كاين هنايا كاين au niveau de nombre de masse A mais عندهم même Z. دونك هاد لي دو هادو كيتسماو هاد الجوج كاملين كيتسماو لي زوزوتوبي بمعنى عندهم لو ميم نومبر اتوميك زد اي كيتختلفوا في لو نومبر دو ماس. دونك هاد الجوج كيتسماو لي زوزوتوب صافي. دونك هاد الهيدروجين اللي عنده دونك لو نومبر دو ماس ا son abondance relative بمعنى النسبة باش كيتواجد مثلا في الطبيعة هي هذه هي معطية عندكم هنا. de la même façon هذا النوع الثاني ديال الهيدروجين. alors la question qui se pose هو calculer la masse atomique de l'hydrogène. دونك ملي كيعطيوني بحال هاد لوكا فاش كيعطيوني دونك l'abondance relative كاينه واحد لا غولاسيون اللي كتقول دونك la masse atomique كما بغات تكون دونك سي la sommation ديال l'abondance relative bien sûr ديال chaque élément fois sa masse molaire. C'est bon. Donc هذه هي القاعدة العامة فاش اللي كان utiliser bien sûr pour calculer la masse atomique à partir bien sûr من l'abondance relative. Alors la masse atomique de l'hydrogène donc en appliquant bien sûr la relation هذه donc Cm est égal à C1 هذا اللي كاين هنا fois le pourcentage ديالو زائد 2 fois le pourcentage ديالو. كون كاينين شي وحدين اخرين دونك غنديرو لا ميم فاصون مقسومه على 100. دونك غندير سامبل كالكول دونك سي 1 فوا هاد لا فالور هادي لابوندونس ريلاتيف ديالو هي هادي بلس 2 اللي هي جايه من هنا فوا لو بورسونتاج ديالو. دونك غندير لو كالكول ديالي فاسيلمون اي je peux calculer facilement bien sûr la masse atomique ديال الهيدروجين. سي بون. alors donc غادي نشوفوا واحد القضيه واحده اخرى اي سورتو دونك لو موديل دو بور اي لا ميكانيك كوانتيك. كنعرفوا بان لو موديل دو بور سي ان موديل كي كلاسيك كي ديفيني بيان سور هاد l'atome d'hydrogène. L'atome d'hydrogène كما قلنا بانه est chargé positivement يعني chargé positivement autour duquel il gravite les électrons. هاد les électrons هادو كيدوروا لو نويو كيدوروا autour du noyau كما كتدور مثلا الارض حول الشمس بمعنى les électrons في هاد هادو كيعطيونا les orbites. donc électrons dans ce cas là orbite يعني في واحد لا تراجيكتوار. سي بون. مي في لا ميكانيك كوانتيك ولا في لا ميكانيك كوانتيك اشنو كيقول ليا لا ميكانيك كوانتيك ما كنعرفوش اكزاكتومون فين تيكون الالكترون بالضبط. دونك on ne peut pas déterminer facilement la position de l'électron بمعنى ما عارفينش فين كيكون الالكترون هنايا واش كيدور autour du noyau ما عرفناش فين كاين بالضبط. بالتالي كنحطو دونك كنفترضوا بانه كاين في واحد لا زون دونك اون سوبوز سكون ابل لا دونسيتي دو بروبابيليتي كنقولوا بان لا بروبابيليتي مثلا ديكزيستونس دو ليليكترون دون ان فوليوم كندرسوا الاحتمال ديال وجود الالكترون في واحد لو فوليوم وهذا هو سكون ابل l'incertitude d'Eisenberg. c'est-à-dire on ne peut pas déterminer facilement la position et la vitesse d'un électron. ما يمكنناش نحددوا دفعة واحدة المكان ديال الالكترون و لا فيتيس باش
كيدور. دونك هاد لا ميكانيك كوانتيك هي اللي عطاتنا بزاف ديال دونك باش كنتميزوا بيان سور لي زيليكترون هما هادو لو نومبر كوانتيك برينسيبال، لو نومبر كوانتيك سكوندير اي لو نومبر كوانتيك مانيتيك. هاد لي نومبر كوانتيك عطاوها لينا دونك سكون لا ميكانيك كوانتيك، لان لو موديل دو بور سي ان موديل اللي هو كلاسيك ما كيوصفش بالطريقه اصح بيان سور ليليكترون، لانه هنا في هذه الحاله هذه في لو موديل دو بور كيدور بيان سور ليليكترون autour de noyaux بحال لو سيستيم بلانيتير. الارض كدور autour ديال الشمس بحال هذا السيستيم اللي هو كيتسمى كلاسيك. دونك سي ان موديل كلاسيك. لا ميكانيك كوانتيك كما قلت لكم بانه تتقول لي بانه ما عرفتش بالضبط فين كاين الالكترون، سي بور سولا كتعتبر هذه كوم اون سفير، يعني بحال واحد الفلكه. اما هذه ديال لو موديل دو بور بحال قلتي سو فورم كاينه في لو بلان. مي لا mécanique quantique كتقول لي بانه كاينه سو فورم اون سفير، c'est-à-dire on ne peut pas déterminer la position ديال l'électron. c'est pour cela كنقولوا بانه parfois bon في la mécanique quantique la densité de probabilité بمعنى كندرسوا لا probabilité d'existence ديال l'électron في واحد لو فوليوم، ولينا كنهضروا هنا على لا probabilité. وهاد لا ميكانيك كوانتيك هادي باش نزيدو نفهموها اكثر من النتيجه ديالها هما هاد لي نومبر هادو لي نومبر كوانتيك، c'est-à-dire نومبر كوانتيك برينسيبال، نومبر كوانتيك سكوندير اي نومبر كوانتيك مانيتيك. نبداو بلو نومبر كوانتيك برينسيبال. لو نومبر كوانتيك برينسيبال شنو هو الفكره اللي كيعطيني؟ دونك تيعطي لو نيفو دينيرجي برينسيبال اوكوب بار ليليكترون. نشرح لكم. Alors normalement قلنا بأن donc le noyau هو هذا سي بون، دونك كيكون داير هكا، ممكن واحد النيفو واحد اخر وهي غادا سي بون. دونك هذا كنرمزو ليه بان سي بون. لو نومبر ان النومبر اونتيي دونك كيكون من بيان سور 1 2 3 et ainsi de suite. بمعنى كيعطيني الفكرة على لا couche dans laquelle se trouve l'électron. n est égal à 1 هو هذا، n est égal à 2 هو بمعنى لا couche dans laquelle se trouve l'électron. هذه هي الفكرة اللي كيعطينا هذا النومبر كوانتيك برينسيبال. بالنسبة لو نومبر كوانتيك سكوندير كيعطينا لا forme de l'orbital. La forme de l'orbital. بune autre coloration. هذا كيعطينا forme de l'orbital كنرمزو ليه ب L اللي كيساوي دونك كيبدا من 0 1 تال n moins 1. هاد n هو لو نومبر كوانتيك برينسيبال. باغ اكزومبل مثلا عندي n est égal à تبغوا نوتر ريلاسيون باغ اكزومبل n est égal à 1. n est égal à 1 معناه لا فالور اللي غادي ياخذ l غادي ياخذ 0 صافي، لان n moins 1 سي 0 دونك اون سول فالور. هاد اون سول فالور هي اوربيتال s كيتسمى اوربيتال S اللي هي c'est une sphère دايره دونك فلكه صافي. alors الا كان باغ اكزومبل n est égal à 2 كتبها هنا n est égal à 2 معناه L عنده دي فالور ديال 0 ممكن ياخد 0 L ممكن ياخد 1 la valeur 1 صافي. قلنا ان L est égal à 0 donc c'est S c'est-à-dire l'orbital S اللي هي sous forme ديال sphère مزيان، و l'orbital L est égal à 1 كتسمى orbital P كتبوها هنا orbital P.
كي دايره هاد لوربيتال بي دايره بحال هكا بلوتو دونك سمحوا لي تخيلوها دونك سي ان فوليوم سي بون انا غنوضحوا لنا هادشي من بعد سي بون شباب الوغ كاين عاوتاني دونك لو نومبر كوانتيك مانيتيك لو نومبر كوانتيك مانيتيك دونك شنو كيعطيني هاد لو نومبر كوانتيك مانيتيك كيعطيني الفكره على لوريونطاسيون دو لوربيتال لوريونطاسيون دو لوربيتال اللي لا فالور ديالو نورمالمون هو نكتبوها اون اوتر دونك كيتسمى ام ال اللي محصور ما بين موان ال اي ال دونك في لا فيديو اللي جايه غادي نشرحوا دونك هاد لي زوريونطاسيون ديال لي زوربيتال اتوميك في لو كا ديال لو نومبر كوانتيك مانيتيك